إسبانيا يولاندا دياز. هاد الوزيرة هادي اللي هي من الحزب بوديموس، اللي هاد الحزب هذا يلاه تقسم على جوج، ولا سومار أو حزب ديال بوديموس على جوج، واحد بقيادة إيريني مونتيرو اللي هو حزب بوديموس، وحزب سومار أصبح بقيادة يولاندا دياز وزيرة الشغل الإسباني، اللي هي اليوم وزيرة الشغل، حيت كانت من الحزب ديال بوديموس ودابا تهرس هذا الحزب، ولات يولاندا دياز كدير ديكلاراسيونيس، يعني ولات كتهضر كتير. و في هاد الايام هادي كانت في التلفازه الاسبانيه، كانت عندها واحد المقابله مع واحد الصحفي، ولا كيسولها كيف هادي حتى وصلوا الموضوع ديال الصحراء المغربيه، شنو بان ليها في الصحراء الغربيه، والقرار ديال الحكومه الاسبانيه على هذا القرار. وهي تجاوب وقالت انها القرار سيء جدا، حيث هي الموقف ديالها ثابت، والموقف ديالها غير متحرك، والموقف ديالها واضح مباشرة تجاه الصحراء الغربية، حيث هي كتساند الإرهاب في الصحراء المغربية وفي الصحراء الشرقية وفي الصحراء بالأكملها، وتساند الانفصاليين وتساند الاستقلال جمهورية الصحراء الغربية. هذا كان كلامها، وكلام قاسي. وليس فقط هذا، بل أنها نعثت المملكة المغربية بدولة ديكتاتورية، تقول أن الملك محمد السادس ملك ديكتاتوري ولا سلطة لدى الحكومة المغربية، فكل القرارات تأتي من القصر الملكي، والقصر الملكي هو من يتحكم في كل شيء في المملكة المغربية، والحكومة غير الزواق وبركة على المغرب. هاد الشيء اللي كتقول الوزيره ديال الشغل ديال المغرب. واش غادي يكون هنا تمايا شي رد من الطرف ديال الحكومه المغربيه، ولا شي رد من طرف القصر الملكي، ولا شي رد من شي وزير مغربي باش ينعت حتى هما مثلا اسبانيا بالدوله الديكتاتوريه، حيت نفس السلطات اللي عند الملك محمد السادس في المغرب اللي كيعطي ليه الدستور هاد الصلاحيات، نفس الصلاحيات عند الملك فيليب السادس اللي هو ملك المملكة الإسبانية، فهو رئيس الدولة والرئيس أركان الجيش العام لإسبانيا، وفي نفس الوقت هو يعني الموحد للدولة الإسبانية. أما الملك المغرب فهو رئيسا للدولة ورئيسا لمجلس الوزراء، حيث الرئيس الحكومة المغربية هو رئيسا لحكومة وليس للوزراء في المغرب، وهذا يمكن أن يناعثنا به بالديكتاتورية. ولكن ليس كل هذا، ملك بريطانيا، ملك المملكة المتحدة مثلا، هي رئيسة للدولة وفي نفس الوقت رئيسة الوزراء، رغم أن لديها وزير الأول اللي هو المكلف بتعيين الوزراء، مثل في المغرب مثلا. فالمغرب عندما يتم الانتخابات، الرئيس الحكومة يعين الوزراء ويقدمهم للملك، لحتى أن يكون هناك الولاء للملك وللدولة وللرئيس الحكومة وللشعب المغربي بطبيعة الحال. يعني طريقة ديمقراطية تشابه، يعني المغربية الإسبانية والبريطانية يتشابهان، لكن مع الأسف لأننا دولة إسلامية وفي التقدم الديمقراطي جد متقدم على باقي الدول العربية أو الإسلامية عامة، لأننا دولة إسلامية فنحن لسنا ديمقراطيا. وبهذا السبب الوزيرة الشغل الإسبانية اللي هي يولاندا دياز تقول أن المملكة مملكة ديكتاتورية ولا علاقة لها مع يولاندا دياز، ويولاندا دياز لا تحمل المملكة المغربية، وهذا قرارها الواضح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أزل في الأول.